لأول مرة أجرؤ وأقرأ أبوذية بهذا الشكل. أقول أكو صادر وارد، يا دنيا ايش عندك من هموم صدر، يا دنيا ايش عندك من هموم صدري وسيع ويحمل الآهات، صدري مسلم شيء، ترى مو طائفي بس كهوية يعني. أقول يا دنيا ايش عندك من هموم صدري وسيع ويحمل الآهات، صدري مسلم شيعي والتيار، صدري مسلم شيعي والمنهاج، صدري ودم الصدر وقع لي الهوية، ودم الصدر وقع لي الهوية.